شلونكم؟ عشان نفهم اي ظاهرة كونية تصير بهالدنيا، وعشان نفهم اي درس احنا اخذناه بالجامعة او اخذناه بالمدرسة يتعلق بالفيزياء، في 3 اشياء مفروض تكون واضحة عشان نفهم هالاشياء اللي هي الظواهر الكونية واشياء اخذناها بالفيزياء. اول شيء الفضاء والزمن والمادة اللي هم بالانجليزي time, space and matter. راح لازم تلاقيهم كل مكان موجود بهالكون. اكبر دليل ان التايم اللي هو الزمن وحدة قياس السكند، والفضاء اللي هو سبيس وحدة قياس المتر، والمادة اللي هي ماتر وحدة قياس الكيلوغرام. السرعة اللي رمزها V اللي هي velocity تساوي المسافة على الزمن وتساوي المتر لكل ثانية. العجلة اللي رمزها A acceleration تساوي سرعة تقسيم الزمن. راح ناخذ السرعة اللي طلعناها فوق ونقسمها على الزمن، راح يعطينا متر كل سكند سكوير. القوة اللي رمزها F force تساوي الكتلة ضرب العجلة، الكتلة وحدة قياس الكيلوغرام، والعجلة مثل ما احنا طلعناها فوق يعطونا للنيوتن. الطاقة الكامنة اللي رمزها PE potential energy تساوي الكتلة ضرب العجلة ضرب الطول اللي يعطينا 1 جول. المتحركة اللي هي kinetic energy والرمز مالها KE تساوي نص ضرب الكتلة ضرب السرعة تربيع. النص نقدر نعتبر انه هو ثابت، والكتلة احنا ندري وحدة قياسها الكيلوغرام ضرب السرعة اللي احنا طلعناها ببداية الفيديو. راح نلاقي ان الناتج يساوي الناتج الطاقة الكامنة فوق، فبالتالي يساوي 1 جول. ثانيا القوى الكونية الأربع، ومن أشهرها اللي أخذناها احنا بالمدرسة الجرافيتي اللي هي الجاذبية والإلكترومغناطيسية. الجاذبية اكتشفها إسحاق نيوتن لمن طاح تفاحة على راسه، أو لمن طاح تفاحة على راس طير أيا كان، لمن أي شيء تمسكه وتهده يطيح يحوش الأرض زبد قوة الجاذبية. يعني من مظاهر قوة الجاذبية بعد أن سبب دوران الأرض حوالين الشمس مدار معين وواضح وما يتغير، وهو بسبب أن الشمس عندها كتلة أكبر من الأرض، فبالتالي الشمس هي اللي تجذب الأرض مو الأرض تجذب الشمس. مثل ما احنا قاعد نشوف بهذا الانيميشن، لو زدنا كتلة الأرض وخليناها تدور حوالين الشمس، الدوران راح يظل مثل ما هو، والايام السنه تظل مثل ما هي. لو ردينا كتله الارض مثل ما هي وزدنا كتله الشمس وخلينا الارض تدور مره ثانيه، راح نلاقي ان الدوران تغير وايام السنه قلت. بهالمثال الايام السنه صارت 180 يوم، معناته ان بالسنه الواحده احنا راح نكبر 2 سنين لو كان هذا الصدق. قوه الكترومغناطيزم اللي هي الكهرومغناطيسيه، قوه الكهرومغناطيسيه احنا ندري انها موجوده. الكهرباء والمغناطيس هم قوة واحدة، نفس وجهين لعملة واحدة. فإذا كان في كهرباء بيكون في مغناطيس، وإذا كان في مغناطيس يكون في كهرباء. والشخص اللي اكتشف هالقوة اسمه مايكل فاراداي سنة من السنين. من أحسن الأمثلة اللي احنا نقدر نستخدمها عشان نشرح القوة الكهرومغناطيسية مثال جنريتر أو المولد. المولد يتكون من مغناطيس متصل بعجلة وملفات نحاسية تحتوي على إلكترونات متصلة بالليت أو اللمبة. الحركية بهالمولد راح يكون مصدرها من الماء لتطلع هالحنفية. هالحنفية راح تطلع هالماء وراح يحوش العجلة وتسبب بحركة دورانية للمغناطيس اللي له مجال مغناطيسي معين. هذا المجال المغناطيسي راح يتغير اتجاهه ويتغير شكله مع دوران هالمغناطيس، مما يسبب بحركة الإلكترونات اللي داخل النحاس، وبالتالي تتولد الكهرباء أو الطاقة. آخر قوتين نوويتين اكتشفهم العالم ألبرت أينشتاين، اسمهم قوة نووية ضعيفة وقوة نووية قوية. بالإنجليزي يعني الويك نيوكلير فورس والسترونج نيوكلير فورس. الويك نيوكلير فورس وين نلاقي بالأحجار المشعة مثل اليورانيوم. عشان نفهم قوة نووية ضعيفة راح نصغر أحجامنا حق أحجام نووية. نتخيل قدامنا نظير الهيدروجين تريتينيوم اللي يحتوي على نيوترونين وبروتون واحد. الاستابيليتي او الاستقرار مال هذا النظير يساوي عدد نيوتروناته على عدد بروتوناته، واذا اعطانا اي رقم غير الواحد نار اوكي، اذا اعطانا رقم واحد اوكي. نبي نطالع نواة النظير راح نلاقي ان مع الوقت راح تبعث جسيمات مثل الالكترون وانتي نيوترينو ويتحول الهيدروجين حق الهيليوم. لو نبي نحسب الاستابيليتي او الاستقرار مال الهيليوم راح نلاقي انه راح يساوي النص، والنص اقل من 2 واقرب حق الواحد، مما يخلينا نقول ان الهيليوم مستقر اكثر من نظير الهيدروجين. اخر شيء السترونج نيوكلير فورس موجود
داخل النواة عشان تستقر وعشان تثبت، او عشان الجسيمات اللي داخل النواة الكواركس مثلا عشان يستقرون عشان يثبتون لازم قوة تثبتهم داخل النواة. هذه القوة اسمها السترونج نيوكلير فورس. عمركم سألتوا روحكم ان شلون البروتونات اللي داخل النواة اللي لها نفس الشحنة مو قاعد تتنافر من بعضها، او ان شلون النواة مستقرة وشلون قاعد تقاوم هذه القوة ومو قاعد تتجزأ حق اجزاء؟ الإجابة ان في قوة اكبر من قوة الكهرومغناطيسية قاعد تجبر النواة انها تستقر وتجبر هالجسيمات انها تكون يم بعضها ومتراصة. لو حطينا قدامنا نواة اي عنصر كيميائي واطلقنا عليه نيوترون ينطلق بسرعة جدا عالية واصطدم هذا النيوترون بهذه النواة، راح نشوف شلون هذه القوة النووية تتحول حق طاقة جدا عالية. آخر شيء الفرق بين المبدأ والقانون والنظرية. القانون بالأحرى هو علاقات بين الزمن والفضاء والمادة ببعضها اللي لو شو تسوي أنت ما تقدر تكسرها وما تقدر تخترقها. مثلا قانون نيوتن اللي هو F يساوي MA، هذه علاقة كونية لو أنت شو تسوي ما تقدر تخترقها. ثانيا المبدأ أو البرنسبل بالفيزياء عبارة عن جايد بوك يفسر لك شلون تستخدم قانون معين. النظرية أو ثيري بالإنجليزي مرة ثانية هو طرحه أي عالم أو أي شخص عشان يفسر ظاهرة أو أي شغلة علميا، بس ما حد أثبت، يعني هو فسرها بس هي مو 100% صح، وتظل نظرية صحيحة طالما ما حد أثبت خطأها. ومن أمثلة النظريات اللي موجودة بعالمنا أو بالفيزياء الحديثة نظرية الانفجار الأعظم اللي هي البيج بانج ثيوري. نظرية نص أن في بداية الكون ما كان في ولا شيء وفجأة صار في انفجار، والزمن والفضاء والمادة ابتدوا. الجسيمات اللي مثل الكواركس وفوتون والكترون كانوا موجودين، ومع الوقت اتحدوا وانضموا مع بعض عشان يكونون العناصر البدائية مثل الهيدروجين، والهيدروجين مع الوقت اتحد مع نفسه عشان يكون مجرات ونجوم، ومن بين هذه النجوم شمسنا. وشمسنا مع الوقت ساعدت على تكوين الأرض اللي هي اليوم صارت كوكبنا.